هل السعال لا يفارقك؟ هل تشعر بأن صدرك مليء بالصفير وصوت تنفسك أصبح مزعجاً؟ هذه هي أعراض التهاب الشعب الهوائية، حيث تصبح الممرات الهوائية ملتهبة وضائقة. المشكلة الكبرى هنا هي تراكم المخاط السميك والالتهاب الذي يعيق وصول الهواء. الخبر الجيد هو أن أسرع طريقة لتخفيف هذا الضيق تبدأ بكوب دافئ في يدك. نعم، المشروبات الصحيحة تعمل مباشرة على تهدئة الالتهاب وتسييل البلغم. استعد لبعض الراحة، لأن هذه المشروبات ستساعدك على التنفس بسهولة أكبر. تعتمد المشروبات الفعالة على 3 مبادئ: تخفيف المخاط، مكافحة الالتهاب، وتهدئة السعال. شاي الزعتر والنعناع. الزعتر يحتوي على مركبات قوية مثل الثيمول، وهو مقشع طبيعي ممتاز يساعد على إرخاء عضلات الشعب الهوائية وتوسيعها، بالإضافة إلى تسييل المخاط. طريقة الاستخدام: انقع ملعقة صغيرة من أوراق الزعتر المجفف في كوب ماء مغلي لمدة 10 دقائق. يمكنك إضافة النعناع لخصائصه المهدئة للجهاز التنفسي. مشروب العسل والكركم الدافئ. الكركم يحتوي على الكركمين، وهو مضاد التهاب طبيعي قوي جدا. يساعد الكركم في تقليل التورم داخل الشعب الهوائية. العسل يهدئ الحلق المتهيج ويقلل من شدة وتكرار نوبات السعال. طريقة الاستخدام: امزج نصف ملعقة صغيرة من مسحوق الكركم مع ملعقة عسل في كوب من الحليب الدافئ. يمكن استخدام حليب نباتي أو الماء الدافئ. تناوله قبل النوم لتهدئة السعال الليلي. الماء الدافئ وعصير الفواكه المخفف. الأهم من كل شيء هو الترطيب المستمر. شرب كميات كافية من السوائل الدافئة يحافظ على رطوبة الأغشية المخاطية ويجعل البلغم أقل كثافة، مما يسهل طرده ويقلل بالتالي من السعال الناتج عن محاولة طرد البلغم. تجنبوا المشروبات الباردة جدا أو المليئة بالكافيين، فهي قد تزيد من تهيج الشعب الهوائية.